الكلمة للسيدة النائبة رفيعة المنصوري باسم الفريق الاستقلالي للوحدة والتعادلية. تفضلي السيدة النائبة. السيد الرئيس المحترم، السيدات والسادة الوزراء المحترمون، السيدات والسادة النواب المحترمون، عملا بمقتضيات الفصل 48 من الدستور يشرفني أن أتدخل باسم الفريق الاستقلالي للوحدة والتعادلية بمجلس النواب في مناقشة التقرير الذي تقدم به السيد الرئيس الأول للمجلس الأعلى للحسابات أمام مجلس البرلمان يوم 4 يوليو 2017. وهذه مناسبة لنجدد التأكيد على أهمية العمل الذي تطلع به هذه المؤسسة الدستورية الحيوية باعتبارها تمارس الرقابة العليا على المالية العامة بما يساهم في حكامة وشفافية التدبير العمومي وترشيد تدخلاته، ويحقق تنزيل المبدأ الدستوري القاضي بربط المسؤولية بالمحاسبة وتعزيز دولة سمو القانون. ومن هذا المنطلق فإن الفريق الاستقلالي للوحدة والتعادلية يحيي عالياً المجهودات الاستثنائية للرئيس الأول للمجلس الأعلى للحسابات ومن خلاله كافة قضاته وأطره، فإنه يدعو الحكومة اليوم إلى تمكين المجلس من كافة الوسائل البشرية والمادية للاطلاع بمهامه في أحسن الظروف. وإذا كانت الحصيلة في المجلس خلال سنة 2015 قد تميزت بالكثافة والتنوع، فإننا في الفريق الاستقلالي نود بداية تسجيل الملاحظات العامة التالية. أولاً، ضرورة تكثيف الرقابة المالية على المقاولات العمومية المتعثرة أو التي لم تحقق نتائج إيجابية في السنوات المالية الأخيرة. ثانياً، دعوة المجلس إلى مد البرلمان بتقرير مفصل عن عمل البرامج والحسابات الخصوصية للخزينة ذات الطابع الاجتماعي. ثالثاً، تسجيل ضعف عدد الملفات التي أحالها المجلس على وزير العدل والتي تتضمن أفعالاً تستوجب عقوبات جنائية والتي لا تتعدى 8، وهذا العدد البئيس بالمقارنة مع قضايا الفساد التي نعيشها، ويا ريت أن يكون غير عدد بئيس لكن نريد مآل هذه الملفات 8. واعتباراً لغنى التقرير وتنوع المواضيع التي تناولها من جهة وكذا ضيق الوقت المخصص لمناقشته، فإننا في الفريق الاستقلالي سنكتفي بالتركيز على 3 محاور رئيسية، مع الإشارة بأن الفريق قد يستثمر جميع المعطيات والتفاصيل اللي جا بها التقرير ديال المجلس على الحسابات فيما يخولها الدستور والقانون للترافع عليها وتنبيه الحكومة ومراقبة عمل الحكومة. السيد الرئيس، فعلى مستوى تطور المالية العمومية لسنة 2016 فقد سجل تنفيذ الميزانية عجزاً للخزينة يقدر ب 40.56 مليار ديال الدرهم، ويا ريت أن هذا العجز يكون عنده واحد الانعكاس على الحياة ديال المواطنين. نحن نرى العكس، وهو رقم يسائل صدقية الميزانية. فمبدأ الصدقية في المالية العمومية لا يعتبر طرفاً أو شيئاً زائداً، بل هو ما نص عليه القانون التنظيمي للمالية، وهو أيضاً مؤشر مهم على نجاح التوقعات المالية للحكومة وصلابة اختيارها التنبؤية، بل ودليلاً على الجدية ما يقدم للمشرع بمناسبة مناقشة قانون المالية السنوي، وأحد أهم العناصر التي تؤثر في تحرك الرأسمال العالمي في مجال الاستثمار. وهنا يحضرنا مثال عدم احتساب إجمالي الديون المستحقة على الدولة لفائدة المؤسسات والمقاولات العمومية، والذي بلغ برسم سنة 2016 مثلاً 31.2 مليار ديال الدرهم. السيد الرئيس، بالرغم من التعهدات الحكومية المتواترة لا زال عجز الميزانية يسجل ارتفاعاته المتتالية، حيث سجل برسم السنة المالية 2016 أعلى نسبة منذ 3 سنوات، حيث بلغت 19.3%، وهو ما يسائل الحكومة حول النموذج الاقتصادي وعبره
وعبره كل البرامج الحكومية الخاصة بتشجيع التصنيع والتصدير والانفتاح على الأسواق العالمية من خلال اتفاقيات التبادل الحر التي لم تحقق الأهداف التي وضعت من أجلها، وتحتاج إلى مراجعة عاجلة مع ما يقتضيه الأمر من تأهيل حقيقي للمقاولة المغربية، وحتى تصبح رافعة حقيقية للتصدير، وهو ما يحيلنا على ما بات يعرف بتعويم الدرهم أو نظام الصرف المرن في ظل هذه الحقائق الصادمة، والتي ستنعكس سلباً على القدرة الشرائية للمواطن، على اعتبار استمرار فشل الحكومة في إعداد توازن مقبول لعجز الميزانية التجارية للمملكة. فالتحول من نظام الصرف الثابت إلى نظام الصرف المرن ولو بالتدرج وهو طبعا قرار اتخذته الحكومه بلا ما تستشر مع البرلمان، واجلته عاوتاني بلا ما تستشر مع حد، هو قرار ارتجالي بالنسبه لنا. ان كان سيقدم فرص للمقاوله للرفع من مداخلها عبر التصدير، فانه من واجب الحكومه اليوم وفي ظل هذه الظرفيه الماليه الصعبه تحقيق معادله موضوعيه يكون خطها الاحمر هو عدم تهديد القدره الشرائيه للمواطن المغربي. إن الحكامة المالية وترشيدها كان دائماً مطلباً حيوياً للفريق الاستقلالي، باعتباره مدخلاً للنمو والاستجابة لكثير من المطالب الاقتصادية. لذلك فإن موضوع الحسابات الخصوصية، وأسطر بالخطوط الحمراء عليها، للخزينة والتي لا تنفك ترتفع أعدادها إلى 74 حساب، أضحى يتطلب من الحكومة تقديم إعادة تقييم شامل وموضوع لعملها بتعاون صادق مع البرلمان. فكيف تفسر الحكومة اليوم إذن توفر من بعض هذه الحسابات على أرصدة مرتفعة جداً وبصفة بنيوية متأتية من الأرصدة المرحلة من سنة إلى أخرى حتى بلغت سنة 2016 ما مجموعه 122.7 مليار ديال الدرهم، في الوقت اللي كتبقى كثير منها مستعملة بالرغم من الحاجيات الملحة والمستعجلة في عديد من المجالات، واللي كتعاني من إكراهات كبيرة. ونشدد هنا بصفة خاصة على صندوق التماسك الاجتماعي وصندوق التنمية القروية، صندوق والمناطق الجبلية، والصندوق الخاص بالصيدليات المركزية. فكيف يعقل اليوم أن تظل ملايير الدراهم معتقلة في صندوق التنمية القروية والمناطق الجبلية، وعالمنا القروي يعاني من الفقر والهشاشة والعطش في الصيف؟ وكيف يعقل كذلك وكيف تفسر الحكومة تراكم الأرصدة المتوفرة بالملايير في صندوق التماسك الاجتماعي اللي كتوصل ل 10.5 ديال المليار درهم، في الوقت اللي مازال هذه المجالات محتاجة للدعم وكتعاني من الهشاشة؟ وكيفاش كتفسر عاوتاني الحكومة وكتفعل لنا أن هناك ملايير ديال الدراهم هي حبيسة الحساب الخصوصي الخاص بالصيدليات العمومية اللي كيوصل ل4 ديال المليار ديال الدرهم، والمواطن المغربي ما كيجبرش في السبيطار حتى يوضو الحمر والخيط باش يخيط راسو إلى تجرح؟ إن الجواب واضح وبسيط جداً، وهو أن هذه الحسابات الخصوصية اللي هي تخلقات الوظائف استثنائية ومحددة تحولت بقدرة قادر إلى وسائل ميزانياتية إضافية لبعض القطاعات الحكومية. احنا من كنا كنسمعوا التقرير ديال السيد رئيس الأول لمجلس أعلى الحسابات، احنا ما تفاجئناش ذاك الأرقام، وحتى المغاربه ما تفاجئوش. عرفتوا علاش؟ لان هذوك الارقام كتعكس الواقع اللي حنا كنعيشوه مع المغاربه اليومي في السبيطارات وفي التعليم. بل هذاك التقرير عرى وفضح وقطع لنا الشك باليقين، وخلانا كل يوم باش يثبت بان النهار اللي كنقبطوا هنا في هذه القبه الميكروفون ونخاطبوا الحكومه راه حنا قطعنا معها الشك باليقين باش تفهم مزيان بان كاين اختلالات كبيرة في قطاعات اللي هي حيوية وكتهم المواطن الضعيف. غناخذ مثال ديال الصحة، ما غاديش ندقق اكثر لان الوقت لن يزعفني. الصحه راه المواعيد ولينا محط سخريه، كاين الناس اللي ماتوا والنهار ديال الذكرى السنويه وصل الموعد ديالهم. الاطر اما السكانير والتحاليل هو حل صعب المنال، ولا المواطن المغربي بين نارين، انه بين الاختلالات اللي كيعانيها القطاع وبين الجشع ديال القطاع ديال البريفي اللي ما عنده عليهش كاع رقابه من الوزاره. اما التعليم لن اخذ في التعليم، الوقت ما غاديش يسعفني، لكن بغيت نقول عن واحد الرساله للحكومه، هو ان هذا الترافع اليوم بهذه الحرقه ليس من اجل العرقله، بالعكس الله يعاونكم،
ولكن بغيت نقول بأن في العام الجاي ما يجيش يستجدوا ويعطينا معطيات وتقرير أسوأ من اللي عطاه لنا. فلهذا نطالب الحكومة اليوم بأن تراجع كل هذه الاختلالات وتراجع جميع الاستراتيجيات ديالها. وشكرا. شكرا.